أنا المواطن، أنا المواطن يا مسؤول، وهالمرة هالمرة أنا جاي أقول كل الشعب تعبان، كل الشعب تعبان، كل الشعب زعلان، مهموم مهموم، ايه يأسان، والحال مش مقبول. أنا المواطن يا مسؤول، وهالمرة هالمرة أنا جاي أقول فقر وغلا تعتير، هجرة بعد تزوير، وكبير وكبير سرق صغير، وصغيرنا مشلول، والحال مش مقبول. عنا مصيبة كهرباء ودولتنا عم بتصعبها، ومستشفى أسعارها قتل، وزبالة عم تنتج شتل، والشرح رح بيطول، والحال مش مقبول. أنا جاي أحكي بمحبة، أنا جاي أحكي بمحبة من قلبي، أنا المواطن ما رح خبي. انتو يا حكام البلد، حسوا حسوا بولاد البلد، بدنا فعل بدنا فعل وحلول، والحال مش مقبول، مش مقبول.